اهلا وسهلا بالحبيبات الغاليات، واش راكم واش حوالكم يا الطيبات يا الحنونات يا اعز حبيبات ام ريتاج. اليوم رايحة نشارك معكم نهار حلو ورائع ومميز جدا، فيه عيد ميلاد، فيه كسره يابسة، فيه الفلفل الحلو، فيه البطاطا. اضحكوا شوية الحبيبات الغاليات تاعي، نشارك معكم اليومية تاعي كيما موالفه لاني والفتكم ونحبكم. كما راكم تشوفوا القليان، فلفل الحلو والحار، سلطة متنوعة الحمد لله، البطاطا والكسرة اليابسة، قرعه تاع القازوز هما الرسمي تاع المائدة تاع ام ريتاج. الحمد لله ربي يجعلها بركة وربي يدومها علينا وعليكم. واللي راجلها مش خدام نقول لك يا ربي يا ربي يا العزيز ربي يفتح عليك وتعيشي اختي العزيزة وديري حتى بنتي ولو هكا سني بسيط. نغسل المواعن يا الحبات الغاليات، تعرفوني انا ما نشيش نحط المواعن، لازم نغسلهم نحيهم لان الاشغال ما تخلص يا البنات يا الحبيبات، والبركة ديما تبقى. الحمد لله ثم الحمد لله، واشكر الله على البركة يا البنات يا خواتاتي. واش نقول لكم، شهدوا واستغفروا وصفيوا النية وقولوا الحمد لله، شكروا ربي يزيد لكم. واش كان في داركم كل الحبات الغاليات، الحمد لله هذه هي الدنيا مش رايحين نخلدوا فيها، الانسان يعيش قدر جيبه وخلاص. اليوم رايحة نشارك معكم الحبات الغاليات واحد النهار يعني رائع ومميز جدا جدا. والاخوات اللي قالوا لي ام ريتاج على ما تهضريش على المراة والمراة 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 والمراة، يا اختي العزيزة على بالي راكي انسانه رائعة، مادام راكي تخدمي برا والداخل راكي امراة فحله وقافزه ونشيطه. واش نقول لك، نرفع لك شابو ودوما نقولها ونعاودها لك وباه نشجعكم كامل يا اجمل النساء. والاخت اللي قلتي لي ام ريتاج علاه ما تقولي لهمش يحلوا قناة يخدموا على ارواحهم كيما حليتي انت قناة، تقولي لهم روحوا خدموا برا. يا الحبيبة اختي انا كون نلقى نروح نخدم برا نروح نخدم برا، القناة ما عنده ما دخلها. الانسان كاين اللي يحب مرته دير قناة، كاين اللي ما يحبش مرته دير قناة. انا ما نروحش ندبر على النساء، انا نعتلهم الحاجة المليحه، مثلا يروحوا يخدموا في برا. كاينين الرجال يخليو النساء تاعهم يخدموا مع النساء normal عادي، وكاين اللي عندهم اليوتيوب هذا حاجة ماشي مليحة طول ما يخليوش النساء تاعهم. انا ندبر عليهم الحاجة اللي تخرج عليهم ماشي الحاجة اللي ما تخرجش عليهم. اختي العزيزة البنات خواتاتي، كش ما عندكم وصفه لهذا الريشوات تاع ال cuisinière؟ واش نقول لكم، والله يا البنات خواتاتي نحكهم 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 ما بغاوش يتنحاو. الكحوليه هذيك على الاول نحكهم بواحد الحكاكه هكا خرجت تشفاو عليها كيما الكارو وهي عريضة يتنحاو، ومن بعد ولاو كحالو يوليو ال couleur تاعهم كيما النحاس. هذاك الحكاكه اللي كيما الكارو ولا تشفاو عليها البنات تخرجهم على الكيف. دركا ما كانش هذيك، قلت لكم دركا عييت بالحكاكه بالحكاكه ما يتنحاوش، يعني بالسيلان يخرجوا ويتنحاو حاشاكم الاوساخ، بصح يبقاو هكاك زورق. كش ما عندكم وصفه ربي يحفظكم مدوها لي. واليوتيوب اكيد رانا نتعلموا منه كامل، ما كانش وحده تعرف كل شيء، كنا رانا ناقصين. نمسح الحبات الغاليات البيبان تاعي، نشتي النظافة، نشتي كي نكون في الكوزينة. واش نقول لكم، دور منا دور منا، مسح منا مسح منا مسح منا، باش تبقى الكوزينة تاعي ديما نظيفة وما نتعبش، ما نتعبش بزاف. رايحة نرد المواعن تاعي كيما على بالكم، ساعة تبقى ماكله في التبسيه تحطيها هكاك في الفريجيدير، ساعة تبقى الكسرونه فيها الحليب كيما على بالكم الحبات الغاليات. والولاد تاعي يخرجوا العشية من المدرسة ثاني يديروا شوية حليب، وهذه هي العائلة الجزائرية تاعنا الغالية تاعي. نرتب مواعني قبل ما نبدا نخدم، كل حاجة لازم نردها لبلاصتها باش اختي العزيزة كي تعودي تخدمي في المواعن الاخرين ما يتخلطولكش في النظاف، وهكا تتكركب الكوزينة تاعك، وهكا تبدا تحكمك القلقه وتعبي اكثر. خدمي كلشي في النظام باه كلش تاعك يجي سوا سوا الحبيبات الغاليات تاعي. وانتم واش راكم ديروا، واش راكم ديروا مع البرد هذا، واش راه الجو عندكم؟ حنا عندنا واش نقول لكم يا الحبيبات نتاوعي، الجو بدا يبرد ليامات هذو. واش نقول لكم، يعني كون غير يجينا شوية ثلج نخرجوا نلعبوا شوية في الثلج هذا، كما على بالكم عنده قداه نسنا الثلج هذاك ما كانش ملي يعني رحلنا من الدواوير لا شفنا هذاك الثلج اللي يفوت للركبه. تشفوا البنات خواتاتي كي يجي الثلج ونخرجوا ونديروا هذاك ال poupée ونديروا له العيون شفيتوها البنات حاشاكم بالبر تاع المعزات. ونديروا له خشم تاع السناريه اللي هي الجزر. ياه كانت احلى ايام، احلى ايام، ايام بكري. خسارة راحت الدنيا البنات خواتاتي، ما نعرف الدنيا اللي فزت ولا العباد اللي فزدوا ولا ما نعرف عليها. والله توحشنا مثل هذه الاجواء، كون غير يبعثوا لنا اهل امريكا شوية ثلج. بالمناسبة الاخت اللي قلتي لي تهضر على اهل امريكا وتضحكي، يا اختي العزيزة الانسان هذا يضحك شوية، مانيش نستشفى فيهم اعوذ بالله، ولكن الانسان هكا صح يخرف معاكم، مانيش يعني عديمه المشاعر والاحاسيس. بالطبع حتى ولو هم كفار شفوني مساكن، واللي ماتوا ربي يرحمهم، واللي ما مازالوا حيين ربي يرأف عليهم ان شاء الله. قالت لي صاحبتي لانها عايشه في الامريكان، قالت لي باللي ماتوا وهما سكرانين، يعني ربي يرحمهم مهما يكون بشر، ماتوا هما سكرانين والقرع حاشاكم تاع الشراب في يديهم، ماتوا هكاك، والاشجار تاعهم هذوك تاع اللي يحتفلوا بيهم هكاك بالضوء. قالت لي واللي مازالوا صحاح يعني جابوهم للسبيطارات، نحاول هما البنات خواتاتي الصبيعان تاعهم، يعني الصبيعان تاعهم ماتوا، يعني العروق تاعهم ماتوا، ولازم يقلعوا لهم يا اما الصبيعان يا اما نص اليد يا اما اليد كاملة، المهم باش يبقاو عايشين. والله يعني احنا في البلد تاع المسلمين الحمد لله، الحمد لله يا البنات خواتاتي. علاه نقول لكم احنا رانا عايشين لاباس علينا، وحنا اللي رانا طايرين، احنا في بلد المسلمين، ورب العالمين يعني يحاجل علينا البنات خواتاتي، ربي يجيب الخير وخلاص. الحمد لله هذه هي الدنيا. نروح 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 نجي نطلع على هاد ال pâtisserie. بغيت ناكلها. هيا شكون بغات تاكل؟ هاي هيا شكون عجبت لها هاد ال pâtisserie على شكل قلب. شوفوا الحبيبات الغاليات العزة، العزة تاع بنات العم. درك نقول لكم هذه من الحبيبات الغاليات. هيا قعدي في الفريجيدار حتى يوصل الوقت. هنا الحبيبة تاعي كما راكم تشوفوا غسلت ماعني وجيت سكرت الكوزينة بالمفتاح على ال pâtisserie، خفت ياكلوها واش نقول لكم هذيك الساعة ويصرا حرب. اتفرجت المسلسل في العراقية 12 HD فيها المسلسلات كامل. هيا من بعد العشية طالع الحبيبة تاعي جبت البطاطا نقشرها، تقولوا ام ريتاج هذه البطاطا الصباح البطاطا العشية. هيا واش نقول لكم. شوفوا الحبيبات الغالية تاعي كي تبقى لي حاجة نزيد لها حاجة ونزيد حاجة هكا ساعة ساعة، الانسان يسخف يجيب حاجة من برا ونكملوا ونديروا نتعشاو والحمد لله. هذه هي الدنيا هكا البنات ولاها. نتوما تعرفوا كيفاه تسيروا الامور تاعكم برك. الحمد لله كاينين اللي يضربوا غير البطاطا صباح وعشية، وكاين اللي ما ياكلهاش مسكين طول، وكاين وكاين وكاين. الحمد لله يا البنات خواتاتي خطونا هذه الكوارث برك الطبيعية اللي رانا نشوفوا. والله يا البنات خواتاتي البارح تفرجت عائلة سورية، واش نقول لكم يا والطفل عريان، فرشوا فرشيات تاع النيل وداروا فوقهم الزور وغطاو وحده، والطفل هذاك يرجف من البرد. يا البنات خواتاتي عيت نرقد، واش نقول لكم، واش نقول لكم يعني حتى انا بكيت. لا اله الا الله محمد رسول الله. والله كيما نقول لكم حنا رانا الحمد لله الحمد لله. كي نباتو تيسقفوا والدار سخونة علينا الحمد لله. ربي يكون مع اهل سوريا مساكن، ربي يكون معاهم، وربي يحرق بشار الاسد اللي دار لهم هكا، هذو كل ذنوب عند رقبته. المهم دارهم ان شاء الله يخلصهم في الدنيا، قولوا امين البنات خواتاتي. هنا الحبيبات الغاليات كما راكم تشوفوا قليت شوية بطاطا، وجاب لنا راجلي ربي يحفظه جاب لنا نص دجاجه الحمد لله. ساعات ساعات الانسان هكا يشري حاجة من برا، ساعة الانسان يسخف على حسب الميزانية تاعك. سير يا اختي العزيزة على حسب الميزانية، الانسان ما يبذرش وماشي يحرم روحه طول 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 من الماكلة ويعيش يكمل. المهم يعس رجليه ويديه برك. كما راكم تشوفوا اني نشوف فيها على خاطر كاين الدجاج هذا ساعة ساعة البنات يجي فيه الريش، تلقاو فيه حاجة. شوفوه مليح البنات خواتاتي وحطوا لولادكم ورجالتكم ياكلوا، ماشي حل مصاش يحط direct ما تدريكش ما تلقاو فيه. هاني نوجد لهم يتعشاو. ندير لهم كل واحد وسبتو، نمد لهم كيف كيف، ولادتي لازم ندير لهم وكل كيف كيف دركا. وان شاء الله كي يعطي لي ربي، نتمنى ربي يعطي لي برك، والانسان يدير لهم مستقبلهم ويدير لهم اكل كيف كيف، باه واحد ما يقول اما دارت هذاك خير مني. باذن الله باذن الله باذن الله ولادتي ندير لهم كل شيء كيف كيف، حتى ولو نحيتها على فمي ونديرها لولادتي، لان الهدف تاعي هم اولادي. اولادي علاه ولدتهم وربيتهم؟ باه ندير لهم قد قد، باه نعيشهم احلى عيشه ونضمن لهم المستقبل تاعهم باذن الله. والفقير هذا ما يعيش، الفقير ساعات تلقاو الفقير خير من الغني، ساعات تلقاو الفقير مدار لولاتو قد قد ومعيشهم قد قد ودار لهم كل شيء قد قد، وتلقايه تلقاوها البنات مدور ولاتو كامل، حتى ولو مزوجين ما يفرطش فيهم، حتى ولو بعاد يخلي لهم سبتهم. هذو هما الوالدين تاع الصحة البنات خواتاتي اللي يديروا قد قد لولاتهم، وانا من ضمنهم ان شاء الله. حاجة ما تغيرني، ما يغيرني لا هذا لا هذاك لا هذيك، قرار متخذاته من دركا. هنا كما راكم تشوفوا الحبيبات، راجلي ويتفرج في الفيلم في الليل، كما تعرفوا رجاله MBC 1 MBC 2 MBC 3، هادو 4، هادو هما اللي حاكمين عليهم. هو وقاعد مسكين خدام يغلب من الخدمة، بغى ياكل فوق المايده، قال لي غلبت من الطابله ديري لي على المايده، وانا ما عليا غير ندير رايو. الحمد لله ما عنديش منه 10، اهاني وصلت له باش يتعشى. الاولاد مازال راهم مع ريتاج، راهم الفوقه، راهم يوجدوا الحفلة البنت عمهم زعما داروا لها surprise. واش نقول لكم، تعرفوا الاولاد كي يشوفوا ال pâtisserie ويطلعوا ويهبطوا ويتجاراو، هذو هما الاولاد تاع العائلة، ساعة يداقوا ساعة يتحابوا ساعة كل مرة وكيفاه. ربي يسترهم وربي يحفظهم وربي يعينهم حتى يكبروا. نديروا الكيسان الحبات الغاليات، كما على بالكم الكازوز والكيسان لازم يتشللوا، اي حاجة ديريها لازم تتشلل مليح، لان على الاول ما نشللوهمش مليح وبعد نزيدو نشللوهم. الحبيبات الغاليات تاعي، هذا هو العشاء، شوية خيار بقى من تاع الصباح، والفلفل هذا بقى من تاع الصباح ثاني سخنتو، والبطاطا قليتها جديدة الحبيبات الغاليات، شوية كسره بقات، جاب لنا شوية rôti كما راكم تشوفوا. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله، حتى ولو كليت كسره يابسة، ما انا ما يهمنيش كرشي، ما تهمنيش، حتى ولو كليتي واش كليتي تبقاي انت هي انت. المهم الاخلاق والطيبه والخصال الحميدة، هذا مكان. نتعشى انا وياه وقاعدين نتفرجوا الحبيبات الغاليات، الحمد لله الحمد لله الحمد لله. وقولوا الحبيبات الغاليات الحمد لله حتى ربي يفتحها عليكم، وربي ان شاء الله يسقم الرجالة تاعكم اللي قداه. الاخت قالت لي راجلي ماشي مليح وراجلي هكا وراجلي هكا، اختي العزيزة سايسيه برك بالعقل، ما يتعدلش ما بين ليلة وضحاها. المهم اختي العزيزة راكي في الدار ومسطوره وتاكلي وتشربي. اختي العزيزة لاش ساعة عطاك كف، ساعة ضربك، ساعة هذا هما الرجالة اخرين مغنين، واش ديري؟ الحمد لله يا اختي العزيزة، خير ما يموت ويروح طول ما يرجعش، تقولي يا ريت يرجع حتى ولو يعطيني طريحه وحده صباح وحده عشية. هنا بنتي ريتاج كما راكم تشوفوا الحبات الغاليات، هاي جات تدي la tarte تاعها. واخواتاتي مانيش نقلل من القيمة تاعكم ولا انا مع الراجل وضدكم، ولا اني نعيت لكم في صلاحكم الحبيبات الغاليات، نخاف عليكم. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. وجابتها لك في يدها ثاني، دوري هكا اميمة، دوري. العزة تاع بنت عمك، شوف فكرتي فيها ولا ها؟ قلتي ديرها لك ولا ها؟ ما عولتيش؟ شتي هيا واش تقولي لبنت عمك؟ العقوبة 100 سنة إن شاء الله. 100 سنة إن شاء الله. واش نقول لكم الحبيبات، راكم شتوا la tarte جابتها ريتاج ودارتها يعني البنت عمها، ما درتها لا في plat، ما درتها لا في حاجة، يعني الطفولة كما راكم تشوفوا، طفله صغيرة بريئة، هذه هي نيتها الحبيبات. بغات تفرح بنت عمها، دارت لها شمعة، شمعة لقيتها الفوق عند ام اميمة كما راكم تشوفوا. وقالت لي يما اعطي لي شوية صوارد نشري la tarte لبنت عمي. اعطيت لها شوية وباباها عطى لها شوية، وجابت دارت عيد ميلاد لبنت عمها، لان بنت عمها عمري لا دارت عيد ميلاد، بغات تفرحها. وان شاء الله ولاد العم يقعدوا ديما ولاد العم، واللي تفرق ما بين ولاد العم يا اختي العزيزة يجي نهار والشي هذاك اللي تنعتيه لولادك تقولي لهم ما تروحوش لولاد عمكم، ما تهضروش مع ولاد عمكم، من بعد هما ولادك يطبقوه على ولادهم هما. يعني ولادك كي يتزوجوا يقولوا لولادهم ما تهضروش مع ولاد عمكم، وتروح صلة الرحم في 60 داهية. انا اللي جبت شوية منا شوية منا وهبط رايحة نديه للراجل تاعي الحبات الغاليات يقسموا الولاد كيما على بالكم. الحمد لله ربي يخليهم ديما مجموعين وما تفرقوش ولاد العم، حتى ولو قلقوكم حتى ولو قرنوكم، هذو هما الولاد يديروا la crise يديروا القلقه، بصح صله الدم تبقى صله الدم وعمره الدم ما يولي ما. يا الحبيبات هنا ناكل انا والطاهر والولاد الصغار والاخرين من الفوق، واش نقول لكم راهم مجمعين مع اميمة الفوق او مع سين pâtisserie. هذا هما الولاد الحبيبات الغاليات، ونتمنى يعجب لكم هذا الفيديو، ونتمنى حتى كنتوما ما تحرموش ولادكم ولاد العم، حتى ولو كانت مرت سلفك مش مليحة مش مهم، المهم ولادك يقعدوا مع ولاد عمهم. الحمد لله هذه هي الدنيا وما عندنا ما نديو منها. كلينا خلصنا، اني جيت نغسل نكمل الزغبه تاع الماعن تاع العشاء. نتمنى يعجب لكم هذا الفيديو الحبات الغاليات، وديروا لي like ربي يحفظكم باه تطلع القناة ونجيب الذرع الفضي. بغيتوني نجيب الذرع الفضي الحبيبات، ها واش رايكم؟ وهنا نخليكم مع les photos اللي درتهم للاميمه والريتاج بنتي، صبروا مع بعضاهم هنا الفوق عندهم في الكوزينة تاعهم، قولوا الله يبارك. هنا اميمة حاكمه la tarte تاعها، وهنا ريتاج مصوره مع اميمة، حكموهم souvenir الحبيبات الغاليات، ربي يحفظهم وان شاء الله يكبروا هكا ولاتي ولات مرت سلفي، ان شاء الله ربي يطول في عمرهم. ومع السلامة يا حبيباتي.